ايه ده؟ طب ايش هاد؟ أنا أكل صحن إذا هذا. له 5 أبواب. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، 5 أبواب. نك نك. في له ميزة إنه الطبق تبعته إذا في عندك مجال بدك تحطي إشي أعلى، ترفعي الرف. البراد هذا ممكن نطلع منه مكعبات الثلج والمي. طبعا انا هسه عندي مش موصل بالمي، بس نوصله بنفرجيكم. هون بنطلع مكعبات، هون المي، وهون اذا بدنا نعمل مشروب بارد بالثلج المكسر. فيه كمان ميزه انه فيه واي فاي تتواصلي معاه عن طريق السمارت فون اللي عندك. بنبهك اذا البراد مفتوح، اذا بدك انه درجة الحرارة تبعت الفريزر مش مزبوطة، او الفريزر او البراد. بنطيكي معلومات وانتي على هوا المعلومات اللي بدك اياها بتتصرفي عن طريق التليفون. طبعا انا لسه مش راح اقدر لاني بعدني مش عامل القصة هاي. ان شاء الله اذا نعمل فيديو تاني نفرجيكم كيف بيشتغل عن طريق التليفون. ممكن ويمكن خلاص.